السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا والعود أحمد. عندنا طريقة كيفاش نقدروا نحسبوا المرتب تاعنا. أول شيء رانا راح نبداو بمرتب بسيط فيه لو سالير دو باز، فيه لي زور سوبليمونتير 50%، فيه لي زور سوبليمونتير 100%، عندنا بريم دو ترونسبور، بريم دو باني، بريم دو ريسك، ونحسبوا لاسيت كوتيسابل، ونحسبوا اشتراك الضمان الاجتماعي، ونحسبوا الوعاء الضريبي والاقتطاعات الوعاء الضريبي ولو كان ولو روتوني ولو نت. هذا عندك إمكانية باش تبدل الشهر منه مباشرة وراح يجيب لك المعلومات. درنا كذلك خاصية البحث منها يظهر لك الاسم. هو شيء يحتاج شوية تركيز فقط، لكن أول شيء لازم أن الإنسان اللي عنده لوفيس من 2016 وطلع يقدروا يستخدم دالة غوشيرش إكس. هي دالة جد مفيدة خاصة في هذا العمل اللي حاب يتعلم باش ينقص على روحو ويفري. أول حاجة نحتاجوها لازم نضبطوا قاعدة البيانات. قاعدة بيانات الموظفين نضبطوها ضبط دقيق باش تسهل علينا العمل. قاعدة البيانات واش راح نديرو؟ على سبيل المثال تحب كنا تكلمنا على باش تغير الخلفية وكيفاش تجيبها من هنايا، تغير الخلفية تاع الويندوز تاعك، تحب تخليها بيضاء. حنا هذه المرة قلنا ناخذ تجربة نعطولها لون أسود بهاش، نجيبو ونكتبو employee list بمعنى قائمة العمال، نكتبو هنا نعطولها لون أسود بالخلفية تاعنا، نعطولها لون أسود. فورما دو سيلول نروحو هنا عند لي بوردور كذلك نعطولها لون أخضر باش تظهر على شاكلة المزروس السيستم اللي كان بكري. الآن واش نحتاجو واحد المعلومات لازم نجيبوهم ونكتبوهم هنايا ونضبطو القائمة تاعنا ضبط دقيق بإذن الله. هنا واش درنا؟ عندنا النيميرو، عندنا الماتريكول، عندنا لو نون و لو برينون، عندنا لا دات دو نيسونس، وداك كل حاجة فيها. الحاجة الأولى كيفاش نديرو الترقيم التلقائي، بمعنى بمجرد أنك تكتب اسم يجي ترقيم مباشرة. الحاجة الأولى نديرو تساوي سي، نديرو لها خالية مرجعية هي خلية الاسم ولا إن كانت هذا الخانة اللي هي سي 9، بمعنى الخانة اللي فيها الاسم ولا إن كانت سي 9 تساوي جوج علامات تنصيص معناها فراغ، ان بوان دو فيرغول ونزيد ندير جوج علامات تنصيص، بمعنى نقولو إن كانت الخلية سي 9 اللي فيها أول اسم تساوي فراغ خليها لي فراغ، ان بوان دو فيرغول. إلا تساوي فراغ واش دير؟ دالة ان بيفال، ان بيفال أو كاونت أ باللغة الإنجليزية. ونقولو ابدا تحسب لي من سي 9 واحد. كيف نقولوها له؟ نقولو سي 9 ثابت بالأفكات يجوك جوج علامات دولار نقطتين على بعض، سي 9. نغلق القوس الأول ونغلق القوس الثاني بهذا الطريقة. الآن كل حاجة راهي رايحة تترقم بصفة تلقائية. لو على سبيل المثال نحو أول اسم يختفي الرقم واحد كما تشوف راه اختفى، نعاودو نردو الاسم إلى مكانه كما كان يعاود يرجع الترتيب. الماتريكول نتسيليكسيوني العمود تاع الماتريكول نعطولو فورم تكست، لأن الماتريكول دائما يجو فيه ليسباس وعلامة ناقص باش ما يقراهالناش عملية حسابية، يقراها فورم تكست. نون اي برينون نخلوها جينيرال، دات دو نيسونس اوكي نردوها دات، وعندنا كذلك اللاج. عندنا طريقة باش نحسبو اللاج تاع الموظف وهي دالة ديت ديف. نقول على سبيل المثال تساوي دات ديف، نجيبوها نكتبوها على جهة باش يبقى لنا الاسباس، نقولو تساوي دات ديف، نفتح القوس ونقولو نسيليكسيونو
بالمناسبة دالة ديت ديف هي من الدوال الغير معرفة في الإكسل، بمعنى ماشي غير تكتب دات تخرج لك، لازم تكتبها كيما واش فيها. فيها كي تفتح قوس نسيليكسيونو الخانة اللي فيها لا دات دو نيسونس اللي هي دي 9. دي 9 سي بون، نديرو ان بوان دو فيرغول. الآن رانا حابين نحسبو عمر الموظف. عمر الموظف دائما مرتبط بأمرين، تاريخ الميلاد وتاريخ اليوم. نديرو دالة أوجوردي، نغلقو القوس تاعها، نديرو ان بوان دو فيرغول، نفتح علامة تنصيص ونكتب إيكغيك بمعنى إيه. نعاود نغلق علامة التنصيص ونغلق القوس وندير أوكي. نجيبو الدالة تاعنا نكبروها ونحطوها ونعمل المعادلة. الآن راح تحسب لك كامل عمر العامل، ليو دو نيسونس، لادريس، بيس ديدونتيتي كذلك نعطوها فورم تكست باش درنا كذلك سيتياسيون فاميليال، ماري ولا سيليباتير، لأنه كاين بعض الشركات اللي تخلص على الزوجة، كاين بعض الشركات اللي تمد 1000 دينار على الزوجة. عندنا كذلك درنا اونديكاب ولا نو اونديكاب، وي او نو. هذا الدرس راح نرجعوا ليه من بعد، لانه كنا تكلمنا فيما سبق انه العامل من ذوي الاحتياجات الخاصه عنده امتياز في مجال الضريبه على الدخل. عادة الاطفال كاين العمال، كاين شركات كذلك اللي تخلص على الطفل. دات دو ريكروتمون، لا دات نعطوها فورماتات، يعني رانا نعاودو من الاول حتى الناس اللي ما عندهمش خبره في الاكسل. الان عندنا واحد الداله جديده لا ديري، هنا عندنا دات دو ريكروتمون وهنا عندنا لا ديري تاع ريكروتمون. كاينه الداله تحسب لنا بالشهر، بمعنى تكتب لها 5 شهور، تكتب دات دو ريكروتمون وتزيد لها شهر من شهر، هي وحدها راح تحسب وتعطي لك نهاية العقد وترى راح يكون بالتقدير. الدالة يسموها باللغة الفرنسية موا ديكالي، موا ديكالي باللغة الإنجليزية يسموها بير ديت. نكتبو هنايا موا ديكالي تساوي ديت. ديت فيها دو زارغيمون، الأول ستار ديت بمعنى التاريخ الأول، نسيليكسيونو التاريخ الأول ان بوان دو فيرغول، ونسيليكسيونو الخانة الثانية اللي فيها عدد الأشهر ونغلق القوس وندير انتر. نجيبو هذه الدالة تاعنا فيه ونحطوها هنا. نعمل المعادلة رايحة تحسب لك مباشرة. نجو على سبيل المثال ونقولو 15 موا، رايحة تتحول بطريقة اوتوماتيك. اوبسيرفاسيون، اوبسيرفاسيون خصصناها تعطينا اشعار، بمعنى الكونطرا راهي اجور ولا الكونطرا راهي نون اجور. نديرو على سبيل المثال شهر واحد باش نعرفو تكون عندنا يعني علامة مبين. لنا عندنا واش دالة، عندنا دالة سي تساوي سي. نسيليكسيونو اللي فيها نهاية العقد، نقولو إن كانت هذا التاريخ يساوي أوجوردي، دالة أوجوردي. إن كان يساوي نغلق القوس ندير ان بوان دو فيرغول ونفتح علامة تنصيص. إن كان يساوي واش تقول؟ بمعنى اليوم سي لو ديرني جور، ونقولو على سبيل المثال ديرني جور. نعاود نديرو نغلق علامة التنصيص وندير ان بوان دو فيرغول ونعاود ندير دالة سي. نعاود نسيليكسيوني نفس الخانة. إن كانت هذا التاريخ الأول أصغر من أوجوردي نغلق القوس أوجوردي ان بوان دو فيرغول نفتح علامة التنصيص. إن كان هذا التاريخ أصغر نقولو على سبيل المثال اختصار لكونطرا سي تي ار اكسبيغي ونغلق علامة التنصيص ونعاود ندير ان بوان دو فيرغول وندير دالة سي، بمعنى عندنا 3 خيارات. إن كان هذا التاريخ أكبر من أوجوردي، من تاريخ اليوم نغلق القوس
نفتح ندير ان بوان دو فيرغول، نفتح علامة التنصيص ونقول له اكتب لي سي تي ار ا جو. نغلق علامة التنصيص ونغلق القوس الأول والقوس الثاني والقوس الثالث وندير اوكي. نجيبو الدالة تاعنا كوبيي نحطوها في اوبسرفاسيون وندير كونترول في بهذا الطريقة. الآن لهنا راه خرجت لنا سيتي اكسبيري باسكو هذا عنده غير شهر، الكونطرا تاعو تكمل لو 21/2021. لو نديروها 5 شهور راهي رايحة تتغير، لو نديروها مثلا هنا كان شهر راهي رايحة تتغير بصفة تلقائية. عندنا كذلك لا فونكسيون، وعندنا لافيكتاسيون، وعندنا نيغوسي. النيغوسي واش هي؟ بمعنى كاين الانسان اللي يخضع لنظام 22 يوم، كاين اللي يخضع 26 يوم 27 يوم، لأن القاعدة العامة في القانون تقول لك العقل وشريعته المتعاقدين، خاصة في بعض المهن التقنية. بمعنى كاين انسان عنده خبرة كبيرة في ذاك المجال ما تقدرش تحتم عليه انه يجي لك دائما، مثلا كانت كيما تاع المراقبة على سبيل المثال ولا مراقبة الجودة، يقول لك انا نخدم معاك 22 يوم في الشهر ولا 26 يوم، ولا نخدم معاك سمانة في الشهر، نجي سمانة وتخلصني شهر. لهنا نرجعو لطبيعة العقد. إن كان العقد يخضع 40 ساعة في الأسبوع، يعني راه يخضع النظام 173 ساعة، ولا يخضع النظام 22 يوم ولا 26 يوم، باسكو لهنا هادو علاه نكتبوهم لأنه هذا الشيء اللي رانا رايحين نحسبو عليه الأجر. كذلك عندنا لو سالير دو باز، نديرو فورما سيليكسيونو ان كليك دروا فورما دو سيلول نيميرو الروعة الثانية، ونكليكو هنا وندير اوكي باش ياخذ صيغة المونيتور. لو بري اونيتير وشو تساوي؟ عندنا كذلك لو بري اونيتير اللي هو ثمن الوحدة تساوي لو سالير دو باز تقسيم نيغوسي، باش نعرفو ثمن الوحدة بها ونعمم المعادلة. لو سالير يونيك كذلك يخضع إلى الماريي ولا السيليباتير. نجيو نديرو واحد الدالة تساوي دالة سي، سالير يونيك تساوي سي ونسيليكسيونو الخانة اللي فيها سيليباتير وماريي الأولى، ونقول إن كانت هذه الخانة تساوي، نفتح علامة تنصيص، تساوي ماريي كيما راهي مكتوبة تكتبها، تغلق علامة التنصيص ودير ان بوان دو فيرغول، تعاود تفتح علامة التنصيص وتقول له اكتب لي 1000 دينار مثلا، ولا الشركة شحال راهي تخلص، تعاود تغلق علامة التنصيص. هذا في حال ما كانت تساوي. إن لم تساويها واش دير؟ على ان بوان دو فيرغول ودير 2 علامات تنصيص، تغلق القوس تاعك ونديرو اوكي بهذا الطريقة. الآن رايحة تسجل لك كل إنسان، كل واحد عنده ماريي تعطي لك 1000 دينار. عندنا بريم دو ترونسبور، بريم دو ترونسبور، بريم دو باني، بريم دو ريسك، الديبلاسمون والانكوراجمون، هادو ماناش راح نهضرو عليهم، قلنا نبداو غير واحدة واحدة ان شاء الله باش الامور ما تتخلطش. بريم دو ريسك، بريم دو ريسك والباني والترونسبور، هذا يرجع الى الاتفاقية الجماعية ما بين العمال والشركة. الآن واش راح نديرو؟ هذا نعطولها كذلك نيميرو بهذه الطريقة. الآن رانا خدمنا لا ليست تاعنا وراهي مضبوطة كذلك على المقاييس. نقدرو كإضافة على سبيل المثال نديرو مثلا نخلوها هنا كذلك، نقدرو نديرو تساوي هنا في هذا الاسباس، نختارو الفرصة أكاي ونفيزيونوهم ونقولو مثلا تساوي today دالة aujourd'hui، نعطو لها أخطر تعطي لك تاريخ اليوم، ونديرو كذلك نفيزيونو هذو ونديرو دالة تساوي نو NOW باش تعطينا التاريخ والوقت بهذا الطريقة. نبدلو لها غير الفورم تاعها أوكي، منا نردوها تايم بهذا الطريقة. الآن يصبح عندنا وقت وتاريخ متغير دائما. نقدر كذلك كإضافة جميلة نمشو عند نخلوها هنايا مثلا
نون اي بريم. بهذه الطريقة نمشيو عند دوني، فاليداسيون دي دوني الأولى، نديرو ليست، نهبطو عند سورس، نسيليكسيونو الأسماء بهذه الطريقة. نجيو هنايا مثلا ندير هنا أخضر تلقى بهذه الطريقة. الآن واش ندير؟ نسيليكسيونو لي طابلو تاعنا كامل كيما راه، ونروحو عند أكاي، فورما كونديسيونيل، نوفيل ريغل، ونهبطو عند الأخيرة كامل، ونجيو عند سورس. الآن حنا رانا نحوسو بالأسماء، نسيليكسيونو أول اسم تساوي هذه، ونديرو F4 مرة، وندير تساوي هذه، بمعنى راك تقولو إن كان هذا الاسم يساوي هذه واش دير؟ ترانسفورم فيل، تقولو عطيها لي باللون الأصفر، وهذه خليها مثلا باللون الأسود، وندير أوكي. نعاودو نصححو، نعاودو نسيليكسيو الجدول تاعنا، أوكي، فورما كونديسيونيل، ماناجر رول، عند تاني تعديل الداتا، نديرو إيديتي. هنايا عند الخانة الأولى نعاودو نديرو F4 بمعنى تساوي علامة دولار C9، وندير أوكي بهذه الطريقة. الآن عند أصبحت عندنا طريقة بحث بسيطة بهذه الطريقة، بهذه الطريقة. بون هنا نقدرو نديرو سيرش بهذه الطريقة، تكليك عليها تعطيلك طريقة البحث. الآن أصبحت عندنا